السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الريفيت لا بارتي ستركتور. دونك هنا فاش كنحلوا الريفيت اش كيبان لينا؟ عندنا لي موديل. الا درنا ان نوفو موديل كيعطينا سوا نكريو ان نوفو بروجي ان غاباري مثلا دو ستركتور، سوا نكريو حنا هذاك لو غاباري دو بروجي. حنا لو غاباري دو بروجي حنا كنا ديجا درنا واحد الفيديو عليه، وهنا كما كنشوفوا عندنا لي موديل وعندنا لي فامي اللي كنا درنا دي فيديو عليهم حتى هم. دونك هنا نديرو اوكي. دونك اول حاجه كنشوفوا هنا عندنا اركيتكتور ستركتور. هنا لي زوتي باش كنخدموا، هنا فين كنرسموا هادي لي بروبريتي ديال اي حاجه سوا فيها حنا في النيفو 2. هذا هو النيفو 2. هنا كنلقاو بلان دو ستركتور في اون بلان. هنا كما كنشوفوا في لاربوريسونس دو بروجي عندنا les fondations, عندنا les niveaux, les vues 3 dimensions et ainsi de suite. Donc مثلا إلا وركنا على niveau 1، إلا وركنا مثلا على fondation، هنا كنوليو بلان دو ستركتور فونداسيون. هادي الباغ دوتي داكسي رابيد. كمثال إلا وركنا هنا على vue 3D غادي نولو فيها هنا، وهنا فيها فيرمي لي فيو اناكتيف. مثلا حنا بغينا نخدمو فونداسيون، هنا عندنا بزاف لي فيو، بزاف لي باج خدامين فيهم. غادي نوركو على هادي تبقى عندنا غير هاد لا فيو هادي فونداسيون. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه بشويه بشويه. نبداو حنا لي زاكس ديالنا اللي غادي نخدمو عليهم. هنا ستركتور او بيان في لاركتيكتور حتى هي عندنا لي كادرياج، لي زاكس اللي غادي نخدمو بهم. الا جينا نكريو لاكس الاول، هنا باغ ديفو غادي يعطينا سميتو واحد. الا جينا نكريو لاكس الثاني، سوا نمشيو بلا سوغي سوا نكتبوها ديريكتومون. مثلا هنا 4 متر ونطلعو بلاكس ديالنا. الا بعدناه شويه من هاد لاكس وحطيناه هنا، الا جينا بغينا نبدلو لا بوزيسيون ديال هاد لاكس غادي تبدل راسو. مي هنايا الا تبدل هاد لاكس اوتوماتيكمون كيتبدل معاه الاخر. هنا غادي نشوفو بلي هاد لاكس هنايا عندنا دي ليني، نقدروا نزيدو مثلا ان ديكالاج دو 4 متر ونمشيو هنا سوا ا دغوات سوا ا غوش. هنا ا غوش ما يبانش لينا حتى شي يجي ملاصق مع الاخر. هنا سوا ا غوش سوا ا دغوات، ونحطو لاكس ديالنا ونزيدو لو ديرني اكس ديالنا هنا. هنا السميات ديال لي زاكس نقدروا نحطوهم في لي دو كوتي هكا. الا بغينا نحيدوهم من هنا مثلا لا ميم شوز نوركو على هنايا. دونك هنايا نكرييو لي زاكس ديالنا الاخرين. هنا غادي نسميوهم ا. الا سميناهم مثلا ا اوتوماتيكمون لاكس الاخر اللي من بعدو بي سي دي. مثلا الا سمينا ا واحد اوتوماتيكمون لاكس اللي من بعدو ا جوج ا ثلاثة ا ربعة. دونك هنايا غادي نزيدو دي زاكس وحدين اخرين 4 متر حتى هما ونمشيو بهم. كريو 4. هنا عندنا لي زارك arc centre et fin ou bien arc début fin et rayon. début fin et rayon هنا ما عندناش ان ديكالاج دونك مزيان. هذا لو ديبي ديالو وهذا لا فان ديالو. ولو غيون سوا بلا سوغي سوا بالكلافي. حنا نحطوه هكا. الاخر لا ميم شوز، غير هنا كنعزلو لو سونتر
اي لا فان ديالو، وكنرسموه حنا كيما بغينا، مثلا غير بحال هكا الا بغينا. دونك هنا صايبنا لي زاكس ديالنا سويفون اكس اي، غادي نصايبو لي نيفو ديالنا. هنا كما كنشوفو حنا في الفونداسيون، هنا عندنا بلان دو ستركتور فونداسيون، وهنا عندنا لي زيليفاسيون است نور ويست اي سود. اشنا هما هادو اللي عندنا هنا. مثلا الا جينا هنا وركنا دو فوا على سود، غادي نمشيو لهاد ليليفاسيون، هاد لافيو هادي. هنا نطولو لي زاكس ديالنا بحال هكا، ولا من هاد البلاصه هادي مثلا نور. هادو هما لي زاكس ديالنا. نطلعو هادو شويه. هنا عندنا لا فونداسيون هابطه ب 4 متر، حنا نقدروا نبدلوها من هنا، نديرو مثلا ناقص 3. اوكي. عندنا لو نيفو 1 et لو نيفو 2، نيفو 1 et نيفو 2. الا بغينا نزيدو دي نيفو، سوا بلا سوري سوا كما شفنا في لي زاكس، غادي نديرو ان ديكالاج دو 3 متر. غادي نزيدو دو زوتر نيفو. السميه ديالو نقدروا نبدلوها من هنا وبيان من هنا. هنا مثلا الا درنا تيراس، اوكي، غادي يقول لنا واش غتبدلوا السميه هنايا وهنا، وي. من هنا الا جينا نشوفو وسوبريميناه من هنا، غادي يبان لنا هادو بالزرق، وهذا اللي تسوبريما دابا باقي هنا مي بالكحل. علاش؟ حيتاش هذا اللي بالكحل هنايا ما عندوش الفيو اون بلان ديالو. نقدروا نكريوها. كيفاش غادي نكريوها؟ سوا دي فيو اون بلان، سوا دي فيو اون 3 ديمونسيون. غادي نديرو فيو اون بلان، وغادي نعزلو لا تيراس ديالنا ونديرو اوكي. هذه هي لا تيراس. دونك هنا ولات عندنا بالزرق، ما بقاتش عندنا بالكحل. مي لا سوبريميناها من هنا غادي يقول لنا واش تسوبريميوها من هاد الجهه هادي ومن هاد الجهه هادي، غادي نقول لهم اوكي. دونك هنا حيدنا هاد لو نيفو هذا كامل. اول حاجه غادي نبداو بها هما لي سوميل. هنا كما كنشوفوا عندنا ستركتور، عندنا لي سوميل فيلونت اي لي سوميل ايزولي. غادي نبداو بلي سوميل ايزولي. هنا ولا عندنا بروبريتي ديال هاد لا سوميل هادي اللي غادي نخدمو بها، اللي كنقدروا نبدلوها. مثلا هنا غادي نديرو موديفيي لو تيب. عندنا واحد لا لونغور، لارجور اي ليبيسور ديال لا فونداسيون. هنا نقدروا نشوفوها في هاد الجهه هادي. هادي اللي عندنا هنا سي اون فامي لي لو نون ديالها هو هذا. نقدروا نشارجيو دوطخ فامي ou bien نكريو دوطخ فامي ونامبورتيوها ديريكتومون هنا في هاد لو بروجي اللي غادي نشوفو من بعد كيفاش نشارجيو هاد لي زوطخ فامي. نقدروا نخدمو بها نيت، مي نموديفيو لي ديمونسيون ديالها. هادشي اللي غادي نديرو دابا. غادي نديرو مثلا دوبليكي، وغادي نعطيوها واحد لو نون واحد اخر، مثلا 150 على 150. نخليو هادي 450 ملم ونديرو اوكي. هنا نبدلوها، ونديرو اوكي. هي اللي غادي نخدمو بها دابا. هنا اللي جينا نشوفو عندنا الاولى اللي كانت عندنا وحده اخرى، وعندنا هذه اللي يلا كريينا. دونك نحطوهم هنايا. هنا عندنا كما كنشوفو سوميل فيلونت اي سوميل ايزولي. الا مشينا ل 3 ديمونسيون، نديرو اول حاجه هذا اون رياليست باش يبان لينا احسن. لي سوميل ديالنا تكرياو، لي سوميل ايزولي تكرياو. الا بغينا نكريي واحد لا سوميل فيلونت، خصنا نكريي واحد لو مور اللي غادي تهزهم هذيك لا سوميل. دونك هنا الا جينا نديرو ان مور هنا مثلا، مشينا للفونداسيون ودرنا
سوميل على هاد لو مور هذا. شفنا اون 3 ديمونسيون هنا تقادت لينا، مي واحد لا سوميل فيلونت بلا مور ما كتصايبش. دونك نحيدو هاد لو مور، نخدمو غير بلي سوميل ايزولي. دابا نكريو لي بوطو ديالنا. الا جينا نوركو هنا على بوطو غادي يعطينا دي بوطو اي بي ان. حنا ما بغاش نخدمو بلي بوطو ناسيي، حنا باغيين نخدمو بدي بوطو لي اون بيطون. دونك هنا غادي نديرو موديفي لو تيب، غادي نعزلو بوطو اون بيطون. هنا في لو تيب عندنا بزاف ديال لي ديمونسيون، كوم انه نقدرو نكريو دوطخ ديمونسيون. دونك حنا غادي نخدمو غير بهذا. هنا في هاد البلاصه الخضراء عندنا بوطو اون بروفوندور ou bien en hauteur. حنا غادي نخدمو طالع من الفونداسيون لو نيفو 1. دونك هنا عندنا avec ou sans contrainte. واش sans contrainte كنعزلو شحال لا هوتور ديالو، ولا حتى النيفو اللي غادي نعزلوه حنا، مثلا لو نيفو 1، ونحطو لي بوطو ديالنا. دونك هنا شفنا اون 3 ديمونسيون لي بوطو اي لو سوميل تكرياو لينا. الا مشينا لو نيفو 1 هنا كيبان لينا لي بوطو ديالنا. واحد القضيه اللي كنا يمكن لينا نديروها في لو سوميل اي في لو بوطو، هنا عندنا مثلا لي بوتر اي بي ان. حنا بغينا واحد بوتر اون بيطون، نديروها 30 على 40. اوكي، ونكريوها سور لي كادرياج على هاد البلايص هادو. غادي نسيليكسيونيهم كاملين، هما تكرياو لينا، ونديرو اوكي. وغلادال هنا كنقدروا نعزلو لي سوبور اللي غادي يهزو لينا هاد لادال و بيان لي مور. مثلا عندنا هاد لي بوتر، مثلا نعزلوهم هكا، نديرو اوكي. هنا عندنا لادال ديالنا تصايبت، ولا بدا ليني ولا دي ريكتونغل. مثلا هنا ونديرو اوكي. هنا مثلا عندنا واحد ليسكالي غادي يطلع هنا، نقدروا موديفيو لا دال ديالنا، نديرو موديفي لا ليميت، ونموديفيو هاد لا دال، نزيدو دي ليني ونديرو اوكي. هنايا الا بغينا نسيليكسيونيو شي حاجه، مثلا الا جينا نسيليكسيونيو لنا كلشي، بغينا نهزو مثلا غير لي بوطو لي بوتر اي لي دال لي زيتاج الاخرين، غادي نديرو هنا فلتر. اون فوا كنسيليكسيونيو كتخرج لنا هنا فلتر، نحيدو لي فونداسيون اللي هما لي سوميل، ونحيدو لي نيفو
اللي هما هاد لي زاكس عندنا هنايا. نديرو اوكي. هنا غادي نديرو كوبيي دون لو بريس بابي ونديرو كولي في لي نيفو سيليكسيوني، النيفو الثاني النيفو الثالث، ونديرو اوكي. دابا نتعلمو كيفاش نزيدو دي مور و دي زوفرتور في هاد لي مور هادو. دونك هنايا نمشيو مثلا لو دوزيام نيفو، هنا نديرو ان مور، نديروه بطريقة شوية اسهل، نديرو بحال هكا هاد البلاصة كاملة. هنا هوتور سون كونترانت وعندنا 3 متر، عندنا بين لي زيتاج 3 متر. دونك هنا في 3 ديمونسيون هذا هو لو مور ديالنا. بالنسبة لي زوفرتور دي مور وحتى بالنسبة لي دال، وقبيله بدلنا لا ليميت ديال لا دال نقدروا نديروها بواحد الطريقة اخرى. دونك مثلا هنا غادي يكون ان اسكاليي، غادي نديرو اوفرتور دو كاج، ناخدوه مثلا بحال هكا. نقدروا نبدلو لي ديمونسيون من هنا، مثلا فيه واحد 3 من هنايا، هنا 2 متر، نديرو من بعد اوكي. دونك هادي هي لوفرتور ديالنا. نقدروا نقادوها بحال هكا. دونك هادي بالنسبة لي دال، وبالنسبة حتى لي مور نقدروا نصيبوا واحد لوفرتور في لو مور ديالنا. هنا لا شفنا شاك تيب في هاد لا ستركتور ديالنا، مثلا بوطو عندنا لي ماتيريو ستركتورال اللي درنا هنايا. نقدروا مثلا نديرو فيه بيتون كولي سور بلاص، بيتون 25. اوكي. و لو ميم كا بالنسبة لي مور و لي سول. دونك هنا لا درنا موديفي لو تيب، هنا مشينا ستركتور موديفي، هنا غادي نلقاو ليبيسور ديال هاد لو مور هذا ديالنا 200 مليمتر. هاد ليبيسور نقدروا نبدلوها، ونقدروا نزيدو دي كوش فوق هاد لو مور هذا، مثلا واحد الكوش ديال 100 مليمتر، ديال مثلا لا بانتور مثلا. aperçu. اوكي. نقدروا دابا نزيدو لي فenêtre، مثلا نيفو 2. هنا عندنا دابا غير لي زوفرتور كاري، عندنا بليزيور ديمونسيون، كما ان نقدروا نزيدو ديمونسيون وحدين اخرين، ونقدروا نشارجيو دوطخ فامي، سوا من لا ليبريري اللي كتجي مع الريفيت، اللي ما عندوش نخلي اللين في لا ديسكريبسيون، ou bien créer واحد لا فامي فenêtre. حنا ديجا درنا واحد الفيديو على هاد لا فامي فenêtre. دونك هنا غادي نديرو شارجي، هنا في هاد لا ليبريري عندنا هنا فenêtre، ناخدو مثلا هادي كمثال. اوكي. اوكي.
دونك هنايا ناجوتيوها في هاد لو دوزيام نيفو، ناجوتيوها هنا هنا هنا. الا مشينا اون 3 ديمونسيون ما غيبانش لينا داك الشكل اللي خدينا حنا. اش غادي نديرو؟ رومبلاسمون دو فيزيبيليتي، ou bien نوركو ديريكتومون على جوج مرات على في، نهبطو هنا نكليكيو على فونيتر باش تبان لينا ونديرو ابليك اوكي. دونك هادي هي لا فونيتر اللي عزلنا حنا. نديرو كوبي لهاد لي مور في هاد ليطاج هذا. هنايا زدت دي فونيتر في لي دو كوتي، وزدت واحد الباب هنايا بحالو بحال الكراج اللي غادي نزيدو دابا، وزدت دي مور هنا. دونك هنا نبداو بالكراج. عندنا هنايا بورت، نديرو موديفي لو تيب شارجي هنايا. دونك هنايا نديرو بورت كراج، نختار واحد فيها. دونك هذا هو الكراج ديالنا. هنايا لي ماتيريو باش مصايب ولي كوت ديالو هنا نخليوه بلي ميم ديمونسيون، نديرو اوكي. ناجوتيو هنا. دونك هذا هو الكراج ديالنا. نقدروا نبدلوه كما بغينا، مثلا هنايا نديرو موديفي لو تيب، وهاد لو بانو مثلا نعاود من بانتور غريز نبدلوها، مثلا نديرو بورت مثلا هاد لو تيب ابليكي اوكي. هاد لي مور خليتهم هكا باش نشوفو كيفاش نقدروا مثلا الا جانا ان بوطو طويل ولا مثلا اون بوتر ولا ان مور نبدلوه. هنايا الا سيليكسيونيناهم هنا في لي بروبريتي عندنا دي كلوازون contrainte inférieure بادي من لو 3e نيفو، supérieur sans contrainte مي طالع ب 4 متر. دونك هنا نعاود من 4 متر غنديرو 3 ابليك باش يتقاد مع لي مور الاخرين. هنا كنا خلينا واحد لاكس هنايا باش نخرجو مثلا ان بالكون. الا بغينا نديرو ان بالكون مثلا هنا اون 3 ديمونسيون عندنا هاد لاضال هادي. الا ما تسيليكسيوناش لينا نوركو على طابولاسيون حتى نشدوها ونوركو عليها. دونك هنا في لو 3 نيفو هاد لاضال هادي تشدات. هنا الا درنا موديفي لا ليميت نحيدو هذا من هنا. هنا في العاود ما نديرو اون مارك غادي نديرو شوازيغ دي ليني، ولا لين اللي كنقلبو عليها هي هادي نديرو اوكي. دونك هنا اون 3 ديمونسيون غادي تبان لينا لاضال خارجه بحال هكا اون مارك. هنا ما غاديش نزيدو فيها بزاف، ما غاديش نزيدو لي غارد كور، نخليوها ان شاء الله هما ولي زيسكالي وداكشي الاخر في لا فيديو الجايه ان شاء الله. بون هنايا نزيدو ان طو الفوق، نمشيو بعدا نزيدو ان نيفو 3 متر.
في كوتي اركيتكتور عندنا ان طو في نيفو 5. هاد النيفو الاخر اللي زدنا وي. هنايا نديرو بواحد لانكلينيزون باش ما يجيش بلا. دونك هنا نديرو لي مور اللي غادي يهزوه هذا، ونديرو واحد لا ليني من هنا لهنا. دونك هنايا نديرو وي. هنا قال لنا واش اتاشيو لي مور مع هاد لو طوا. الا درنا وي هادوك لي مور الدخلانيين هادو اللي في الجناب قراب لو طوا، مي هادوك الدخلانيين غادي يطلعوا لنا حتى للاخر. دونك هنايا غادي نديرو وي ونشوفو كي غادي يجيو. هنا من بعد غادي نعاودو في لي فيديو الجايين نديطايو كتر هادشي. هنا مثلا الا بدلنا هاد لو تيب درنا في هاد لا كاتيجوري، درنا مثلا هاد لو فيغ اوكي، نديرو ابليكي. هذا هو لو طوا ديالنا. دونك كيماش كنشوفو، دونك هنايا لي مور الوسطانيين طالعين حتى للاخر ديال هاد لو طوا هذا. في لو كا الا درنا هاد لو طوا سون انكلينيزون غادي يجينا ان طوا لي بلا. هنا الا بغينا نديرو كوتاسيون في الريفيت كنمشيو مثلا لو تخوازيام نيفو. هنا عندنا انوتي كمثال، هنا الينيي بحال في لوتوكاد ونمشيو سويفون لي زاكس. ابخي نكليكيو هنا الوسط. دونك هادو هما لي كوتاسيون ديالنا. الا بغينا مثلا نرومبلاسيو هاد الربعة باغ ان تكست نكتبوه كمثال. هنايا عندنا بزاف لي تيب ديال الكوتاسيون، كوم انه نقدروا نموديفيو هاد لي تيب هادو. عندنا لي كود ديليفاسيون مثلا كنا هنايا، هنا عندنا مثلا فونداسيون 3 وعندنا لي سوميل بادين من ناقص 3 45. لا هوتور ديال لا سوميل تحت ناقص 3 ونحطوها هنا. هنايا عندنا نقدروا نكتبوا دي تكست مثلا هنا شومبر فيرمي. وعندنا لي سيباراتور ديال لي بيس حتى نشوفهم ان شاء الله في الفيديو الاخر. هنا عندنا لي زيتيكتاج ديال لي كاتيجوري. مثلا هنا عندنا ان بوطو 30 على 45. هنا عندنا اون بودر 30 على 40. نقدروا نديرو ليتيكتاج ديال وحده بوحده، نقدروا نعزلوهم كاملين. مثلا هنا تو اتيكتي نعزلو لي بوطو كمثال، ونقدروا هنايا نبدلو لهم السميه ديالهم. مثلا هادي موديفي لو تيب رونومي نسميوها بي 1 مثلا. حنا عندنا بزاف لي بوطو، هذا بي 1 اوكي. عندنا هنايا لا نوتاسيون ديال لي بودر اوكي. هنايا كاع لي بودر تقادو لينا. هنا كيما شفنا عندنا لي فيو ديالنا، لي فيو اون بلان، لي فيو 3 ديمونسيون اي لي زيليفاسيون. عندنا هنا لي جوند اي لي نومونكلاتور
اللي غادي نشوفو في الفيديو الجاي ان شاء الله. نخليو لها فيديو راسها. وعندنا هنا فوي. هاد فوي مثلا حنا الا بغينا نامبريميو هادي نقدرو هنا نزيدو ورقه اخرى. الا بغينا نخدمو ميتريك A0 ونقدروا نخدموا حتى بدي كارتوش وحدين اخرين نقدروا نكريوهم ونقدروا نستعملوا هادو اللي عندنا في لا ليبراري ديال الريفيت. دونك هنا عندنا كارتوش. عندنا مثلا ميتريك A4 اوفرير. اوكي. هنا الا كريناهم كنقدروا نستعملوا اللوغو ديالنا لو سيت ويب ديالنا كمثال. وهذا الشيء كنقدروا موديفيوه. مثلا هنا بروبريتير نكتبوا عليه شي حاجه واحده اخرى. كيفاش كنصايبوا هاد لافو ديالنا؟ هادوك لي فيو اللي عندنا كنهزوهم وكنحطوهم هنا سويفون ليشيل حنا اللي بغينا ابليكي. هنا كما كنشوفوا فوي ولات عندنا هاد لافو هادي ديالنا. دونك هنا نقدروا نكريو دوطخ فوي. اوكي A4 نحطو فيها نقدروا نحطو فيها حتى لي فيو اون 3 ديمونسيون. مثلا هادي نقدروا نبدلوا لهم السميه ديالهم. مثلا نيفو 3. اوكي. وإلا بغينا نكسبورتيوهم باش نامبريميوهم هنايا عندنا امبريمي. سوات امبريميهم ديريكتومون سوات كونفرتيهم لواحد الفيشي PDF. حنا غادي غير نكونفرتيوهم. غادي نديرو لا فونيتر اكتيف اللي هي هادي لو نيفو 3. نعزلو فين اونغيستريهم ونديرو اوكي. نيفو 3. دونك هادي هي لا فوي ديالنا اللي نقدروا نامبريميو. الا بغينا ندوزو لو بلون ديالنا كمثال اوتوكاد. حنا كنا ديجا شفنا واحد لا فيديو غنخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون كيفاش كندوزو ان فيشي من لوتوكاد نخدمو عليه هنا في الريفيت ونحسبوه من بعد في الروبو. كنقدروا نديرو لي شارج ديالنا هنايا ونديوه للروبو نحسبوه في الروبو. ونقدروا نديوه للروبو ديريكتومون وتما نزيدو لي شارج ديالنا ولي كومبينيزون دو شارج عاد نحسبوه ومن بعد نرجعوه للريفيت. هذه فيديو كنا ديجا درناها وغادي نخلي لكم لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون. هنا كمثال هاد لو نيفو 3 غادي نبغيو نديوه للأوتوكاد. هنايا عندنا فيشي اكسبورتي سو فورما DWG سويفون. اوكي. دونك هذا هو لو بلون ديالنا في الاوتوكاد.